سعود يا حبيبي يا ابو سعود، اول شيء كملها كتابه، كملها كتابه احلى. ثاني شغله لقول لك شغله، انا ما شفت واحد بيغني هو والاهاتيه تبعه. يعني انت بتعرفون هدول اللي كانوا يطلعوا مع ام كلثوم يقولوا لها اه يا ست، اه يا ست. لا هي شوف ايه انا انت كنت عم تغني وعم تقول الله الله لحالك، عرفت كيف؟ لا يعني بفهمك بفهمك بفهمك. انا شوف كل فنان، كل فنان عنده يعني عازفين وناس يقولون اه وناس يقولون الله. انت انا كلهم في انسان واحد، فهمت؟ يا سعود حبيبي يا ابو سعود، انت لازم تغني بالحمام، الله يخليك، انت لازم تغني بالحمام، صوتك بيرن رن. يا وائل، اذا غنيت ليك ليك. لا يا حبيبي، لا يا حبيبي، لا تغني، الله يرضى عليك. شلون بدنا نعمل له mute؟ ثواني. هي تعلمتها جديد ال mute حبيبي، تعلمتها جديد بس مشان الشباب، الشباب والصوت. طب خلص سمعنا صوت عن جد حلوة، هات لنشوف. والله والله ان هذا صوت، لكن بروح نفس ما قلت مكان كذا. هات واحدة حلوة. شوف قرب على المايك الكاميرا، قرب على مايك الموبايل وعطي مسافة تقريبا شيء 30 سم، 30 سم مشان ما يصير في haze. ها كذا. يلا هات لشوف. ويلي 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 ويلي. حلو تمام. برافو عليك، برافو حبيبي يا سعود. بچندم بچندم يابا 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 بچندم يا ويلي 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 يابا احبابك يا قلبي بعاد، يا احبابك يا قلبي بعاد، عوف الماي عوف الزاد، يا عوف الماي عوف الزاد، مرجع قلبي حين ما كفى جرح البي، ضاق المور من حب الفات، والقلب ظل بي حيل زرع بي العشق خوف، يعني أبطل ما أشوف، ضاق المور من حب الفات، والقلب ما ظل بي حيل. الله يا سعود، يسلم هالصوت، كله يسقف له يا شباب، كل اللي عم والله كله يسقف من فوق لتحت. الله على هالصوت الحلو، الله يرحمه، الله على هالصوت الحلو، برافو عليك. بالله كيف؟ بالله سألتك بالله. لا والله لا، انا رح اقول لك، رح اقول لك صوتك شجي. صح. الصوت الشجي هو من اندر الاصوات بالعالم. اللي الصوت الشجي هو حتى انت اذا بتغني باي لغة ثانية، هذا الصوت الشجي بي بي بيفوت للقلب، بيفوت دغري، بيفوت لخلايج القلب. وصوتك حبيبي انت كثير حلو. قديش عمرك؟ عمري 20 سنة. ما شاء الله، ان شاء الله العمر كله يا حبيبي، وان شاء الله قدامك مستقبل كثير حلو. وصوتك والله انت بتشتغل عليه سولفيج اكثر، وبتشتغل عليه وبتروح للمقامات، وبتروح لل على فكرة انت اذا بتغني يمكن تتفاجأ، اذا بتغني غربي انت بتكسح. غربي مثل ايش؟ يمكن حافظ شيء غربي. يعني شايف الصوت الشجي تبعك هاد؟ شايف هذا العرب اللي انت عم تعملها؟ هي بالغرب ما بيقدروا يعملوها. لما بتعملها انت بتصير unique، يعني بتصير نادر. تمام. غربي مثل اي، انت حاول تغني غربي اي شيء، حاول تعمل. انت شنو اغانيك اللي تحبها؟ انا شوف صراحة لا لا لا، أفضل الغربي أفضل انت الغنية اللي حافظ. انا ليش بدي اسمع tone؟ شوف لك الموسيقى الغربية بتختلف عن الموسيقى الشرقية. هلا الموسيقى، انا ما بدي اقول الموسيقى الغربية صح والموسيقى الشرقية صح اصح، لا، الموسيقى الغربية بتعتمد على الشرقية، بتعتمد على الرباع، هي العرب. لما بتغنيها بالغربيه بتصير نادرة، يعني هذا ما موجود بالعالم، شغله نادرة. وانت دائما لما بتشوف صوت نادر مثل هذا، هذا الصوت يعني شجي، هذا الصوت فورا بدك تخليه يروح للعالمية. الافضل انه الانسان يروح، يعني انا برايي انه يحاول يروح للعالمية، بيكسب كثير، وخاصة بال social media هون. هذا التيك توك انت ممكن تستفاد منه حبيبي، ممكن تستفاد منه لحتى تشتغل تماما على هذا الصوت. غربي رح يروح لمحلات كتير كبيرة، اذا راح غربي لمحلات كتير كبيرة فانت بتثبت، بتعمل base، انت already عامل base هلا مع الناس اللي بيحبوك واللي متابعينك، عامل base، عامل اساس. انت هلا اعتمدت ودعمته لهذا الصوت، مع الوقت بيروح، فانت ما تخسر الوقت، لسه قدامك وقت منيح كتير. فهمت علي كيف؟ فحاول انك لا هلا لاقي لي شي غنية. شوف بقول لك شيء، انا صراحة احب وافضل واعشق اللون العراقي، الاغاني العراقية. اوه حلو. ايه، فابغى يعني اذا انت يعني عندك اغنية تعرفها او انك اغنية تحبها او انك قد سامعها. لا انت اعطيني شغله بتحبها. انا شوف، انا كل الاغاني العراقية اغنيها. قول شوف شي واحدة. انت قل لي شنو الاغاني اللي تعرف؟ تعرف انا مسافر الليلة؟ انا مسافر الليلة لمين؟ مو لحد. الاغنية.